إنزال الجبل. الله يفتح عليك. الله يرحم والديك. دابا هاد المنطقة هادي قريبه لتيغدوين. تيغدوين. عندها جماعة ديالها بوحدها. جماعة تيغدوين. جماعة تيغدوين يعني تابعه جماعة تيغدوين. إيه، نعم. من بين المشاكل قلتي اللي عندكم هو المشكل ديال الماء. ديال الماء. الماء اشنو هو المشكل اللي وقع فيه؟ حفرنا البير مده 3 شهور هذه وما كاينش الماء. الماء قليل. ودفعنا الطلب ديال ال tuyau ما كاينش. اييه لمن دفعتي الطلب؟ الجماعة. الجماعة ديال تيغدوين. إيه. هكذاك بلا ما نذكروا الرئيس ديالها. لا، لان مازال غادي نمشيو لعند الرئيس ديالها، وهذا الفيديو راه غادي يوصلوا. الله يرحم والديك. غادي يوصلوا على طريق القناة ديالي ان شاء الله الرحمن الرحيم. نتمناو انه يلتزم بالمطالب اللي نتوما كطالبوها. الله يرحم بحكم والديك. انكم نتوما ساكنة ديال هذه المنطقة هذه ما طالبين والو من غير ان يكون عندكم الماء. الماء. الماء هذا على حسب الشرب. الشرب. مزيان مزيان. شحال حفرتوا ديال 132. 132. اييه. حفر علينا واحد المحسن وعطانا البونبه حتى هي سام بها. ولكن المشكل ديالنا وهو ديال ال tuyau. ال tuyau خاص يكون من عند الجماعة. إيه، عندنا انتم ما في استطاعتكمش باش تشريو هذا لا، ما في ال tuyau. استطاعتنا. شحال داير هذا ال tuyau هذا؟ ال tuyau ما عرفناش شحال ديال الثمن ديالو. الثمن ما عرفنا، غير قدمنا الطلب للجماعة مازال ما جاوبوش. شحال هذه باش قدمتوا الطلب؟ مدة شهرين هذه، شهرين. شهرين. سي عزيز، سي عزيز. ها؟ نداء. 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 اسم صاحب الجلالة نصره الله اللي هو ملك البلاد، وحنا كاملين رعاية ديال سيدنا. حنا ما يمكنناش نقولوا شي حاجة على هاد الناس ديال المجلس لأن ما عارفينش اشنو هي الإكراهات والظروف اللي عندهم، ولكن كنلتمسوا بحكم الرعية ديال صاحب الجلالة. كتشوفوا الفلاح هو اللي كيساهم في الاقتصاد ديال هاد المملكة هادي ولعب واحد الدور كبير. كنطالبوا من هاد الناس هادو اللي هما مسؤولين على هاد المنطقة ديال تيغدوين، على الجماعة ديال تيغدوين، وهذا نداء للسيد الرئيس. كنحترموك وكنقدموا لك كل مفاهيم الحب والتآخي. الله يجازيك بخير. هاد الناس راه خصهم هاد ال tuyau اللي قالوا على قبل باش يجبدوا الماء. الله يجازيك بخير، راه دفعوا الطلب بشكل قانوني، يعني داروا الواجب على حسب المساطر القانونية اللي راها كاينه. غادي ناخذ انا من عندهم التليفون ديالهم، وانا راه غادي نقلب على كيفاش نتواصل معاك باش نشوف واش تمت هاد العملية وهاد المطلب ديال هاد الناس هادو. هذا خوكم ريمان.